أول شيء نقول يا هلا ويا مرحبا بالشيخ الحميدي ابن سمي الحربي وجميع من جاء عندنا الليلة من عنزه ومن شمر ومن حرب ومن جميع من جانا، والله ماني عاد ذكر الأسماء يمكن يطوف علي شيء. ويا هلا ويا مرحبا وشرفتونا الجميع، شرفتونا. وفعاد نقول أول شيء نحمد الله ونشكره سبحانه وتعالى وأن يحفظ لنا حكومتنا الرشيدة وعلى رأسها مولاي خادم الحرمين الشريفين وولي عهد والأمين، ولا يفوتني سمو سيدي صاحب السمو الملك الأمير فيصل بن خالد بن سلطان بن عبد العزيز أمير منطقة الحدود الشمالية، حفظهم الله جميعا، اللي سهران على أمننا وراحتنا وإيصال لزومنا وإيصال حاجتنا الولاة أمرنا من بعد الله سبحانه وتعالى. والحمد لله والشكر، قبل كم يوم قلائل اليوم الوطني، والمفروض اني بادي من اول مره حقيقه من بعد ذكر اسم الملك الله يحفظه خادم الحرمين الشريفين، لكن عاد انا معليش اسمحوا لي لقيت تروح لقيت بدوي ويتفاوت الحكي، يجي معي يروح يتفاوت. اليوم الوطني السعيد اللي نسال الله انه يسكن الملك عبد العزيز بن عبد الرحمن ال سعود فسيح جناته ويحفظ لنا ابناؤه البررة اللي وحدونا ولفوا بين قلوبنا الشعب السعودي وشرقية وغربية وشمالية وجنوبية، كلنا من فضل الله نفتخر ونعتز بكلمة إني أنا سعودي، كلنا نفتخر لهالوطن إننا سعودي، وإنه حفظ لنا مولاي خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفضل يا ابو مسلم.
اسمعوا كلام الشاعر هايل الرويلي. تفضل يا الشاعر هايل. والله اول شيء بستقبل بالخير الجميع ابو فيصل، معترض ما هو بس للكرم، معترض حتى المشاكل الناس وقالاتها. وحنا طال عمرك دائما نشوفه، اما طال عمرك ما شرب له مشكله، والله جاي من له مشكله حماها. عسى الله يطول عمره. ومهما قلنا هو الحين مشوان يقول الشعار لا تقصدون بي، انا جاني العلم انه يقول اي والله احنا ما احنا خير من الشيوخ اللي تمدح. الشيوخ الحين الرفدي تو اتصل عليك يمدح، وهذا ابن سمي يمدح وابن هذال من غير الشيوخ. احنا ادخل فعلك مدحك يا ابو فيصل. احنا ترنا طال عمرك ما نقول شيء نبي نخترقه من عندنا، والله نبي نثبت لك شيء ما انت تسويه. كل اللي احنا نقوله فعلك وطيبك ووقفاتك مع الناس. والله ما ودنا قلبنا ولا كلمه. وانا طال عمرك الليله قبل ان مشاركتين لك صارت ثلاثه. يوم ان ابو فيصل طال عمرك تطرق لليوم الوطني، انا عندي قصيده باليوم الوطني نستفتح بها طال عمرك الشعر الليله. ومحل ابو فيصل محل للجميع. وابو فيصل يا رب ما هو بس انه كسعوديين لنا كلنا. ابو فيصل زاد انه يوكل عنده يبلى مشاكل. عسى الله يوفقه ويستر عليه. ويا محل، وعسى الله ان شاء الله يطول بعمره للمحتاجين. والله احنا الليله مستانسين على كرامته لابن سمي وابن سمي. كرامته بالنسبة لنا احنا تراها لنا كلنا الموجودين. والله نعم. وعلى راسي أمانة. القصيدة الثالثة تراها يا أبو فيصل. سام. القصيدة الثالثة تراها خص نص بهالرجال. أنا والله لو أنا به شيء بتسمع. والله أني لا أستحب خشمك وما في قصيدة. لا يا أبو فيصل. على الوطنية ولي بابن سمي. لا والله على العين والله. عسى الله يديم راسك ويديم عينك ويستر عليك. تفضل. زاد الله فضلك. معلش. أنا قلت طال عمرك وهذه شاركنا فيها بحفل أمانة منطقة الجوف العام الماضي. اي حنا هذه بعد. نعم. قلت يا شموخ المجد يا دار السلام، مجدك اللي يلفت انظار الشعوب، نحتفل بشروق شمسك كل عام، شعب واحد من شمالك للجنوب. يا شموخ المجد يا دار السلام، مجدك اللي يلفت انظار الشعوب، نحتفل بشروق شمسك كل عام، شعب واحد من شمالك للجنوب. أشرقت بالنور جلاي الظلام، نورك الإسلام ما بعده غروب. هيبته تجعل لنا قدر ومقام، واقتدار وصبر في وقت الكروب. هكذا الشعب السعودي والنظام، الشريعة منهجه في كل صوب. هكذا الشعب السعودي والنظام، الشريعة منهجه في كل صوب. للفخر ساداتنا ذروة سنام، يحتمون الدار من يوم الشبوب. يستحقون الوفا والاحترام، صفوة آل سعود بيضان القلوب. يستحقون الوفا والاحترام، صفوة آل سعود بيضان القلوب. البنادم في وطنهم البنادم في وطنهم الاستقام، ما تحرك من شعر دقنه ابو، واستتب الامن من عهد الامام. لا خلاف ولا نزاع ولا حروب، الوطن خلاب الخايف ينام. يوم بد الليل تلويع القلوب، وحده بالسيف ما هو بالكلام. فيصلي قاسي سياسي رحوب، وبانتشار العلم رفرف يا حمام. في سمانة لا تطير الله طروب، بلغ التاريخ وانشر للانام. قلت جهلنا جهل كبر الخطوب، من جذبنا مع شعارات الحرام. ولا رجانا غير غفار الذنوب، قادنا المقدام واصبحنا الامام. واسترحنا من يا طوال الدروب،
رافع يمناه والمبدأ سلام، واكرم من الغيث والمزن السكوب، خادم البيتين فيها الحظ قام. انتهت مع قومته كل النشوب، بابو فهد كل شعبه مستهان، طاعة لله ما هو من نصوب. بابو فهد كل شعبه مستهان، طاعة لله ما هو بمغصوب. في ذراها الدار في عز وتمام، ما عليه خلاف وابليس مغلوب. ومن ثرى الجوبة ومن جوف الكرام، منبت الزيتون والحلو والرطوب، عايشين في وطننا بانسجام، والفرح لأجل الوطن شيء محسوب. يا شموخ المجد يا دار السلام، مجدك اللي يلفت انظار الشعوب، نحتفل بشروق شمسك كل عام، شعب واحد من شمالك للجنوب. وما عاد قصيدة ابو فيصل بن سمي، الله يعافيك، خلنا الكتب بن سمي نبغاها على مقام الخاص. اي نعم، ما جبت ابو فيصل. الله يسعدك ابو محمد من غراك اللي بك اغلى من اللي بح. الله يعافيك وتستاهل. الله انا قصايدي لي سبع ولي ثمان. طيب جهزت حتى على الثمان الفايتات كلها. طيب وقالوا لا لا، وقلت لا هذا يا ابو محمد وانت شيخ عرب وشاعر، هو يقول لنا عاد حنا الشعار يقول لا تمدحون، حنا مستندين عليك وعلى اللي مثلك يا ابو محمد. لا امدح ولا تسب. اي نعم فعلا لله. انا القصيده يمكن بعض الموجودين اول مره يسمعها. هذا طيب بن عرب، هذا حياك الله. هذا سمير يوم عرضت بن بادل الطيب بالطيب، ما مثلها من معرضه بين الاجواد. وانا لو اني جيت من غير ترتيب، ينقال لي وش قلت ما دمت قصاد. والفضل اللي عندها العلم بالغيب، امجادنا ما هي من امجاد نجدان. لو ما لنا علم وصل للجانب، حرام ما اقول الفاخر والامجاد. ليلابة يوم افتخر فيه منصيب، ارفع بهم راسي على رؤوس الاشهاد. حنا اهل العليا واهل شمه خنيف، وقسم الرويلي رابط المجد ما حال. وقيت ربعي للمكارم مراتيب، يوم انها بالذود يعطون الاذواد. وانتم يا شمر للمراجل مناصيب، افعالكم تصعب على كل عداد. يستاهلون. وانتم يا شمر المراجل مناصيب، افعالكم تصعب على كل عداد. ورد الثنا من دون شك ولا ريب، ما يفعله غير الذي بلوى فساد. اللي عرفكم فاز بعض مكاسيب، واللي كسبكم كاسب كل الافواد. فيكم شيوخ ما تهاب المصاعيب، مثل فهد شيخ الله الصعب ينفاد. فيكم شيوخ ما تهاب المصاعيب، مثل فهد شيخ الله الصعب ينقاد. ابن ثنيان انزهى كل ترحيب، شيخ الزميل اللي مداليه مبعاد. فهد ابن ثنيان انزهى كل ترحيب، شيخ الزميل اللي مداليه مبعاد. فهد عسى الله يحفظه للمتاعيب، يلقون فيه بحزة الضيج مجواد. فهد فهد بالطيب ما به تتذيب، علمه شمل حضر الجزيرة مع الباد. وتلقى الزميل إلى المعالي تقل ذيب، اللي عرضت في لازم الطيب سداد. وله غريب الطيب عندها للطيب، وانتم يا شمر قمة باسم الأمجاد. وسلام عليكم. واللي بالبال أكثر من اللي احنا قلناه يا ابني. اي والله. لكن احنا اختصار اللي قلناه يسدون به شوف القبائل اللي يمدحون. ابو محمد الشيخ الحميدي بن سمي الحربي. ونعم. هذا احنا الحين عندنا من شيوخنا، ما هو بس الحظ، عندنا حتى احنا من شيوخنا. اي نعم. وارسل لي قصيده، وانا حقيقه القصيده اللي ابو محمد صعب اني يا محمد، ابو محمد مدرسه، لكن استغليت عاش الليله قلت اللي يقصد القصيده يكمل كرمه ابن ثنيان. فيصل ولا محمد كامل شهادته ما نقدر والله لا نجاريها ولا نرد عليها. هو اول شيء
اكبر مقامه من اللي ببالنا، لان نبي نقولها اكثر من اللي احنا تستاهل شايف. وما يحتاج، هو على ما قالوا علم من اعلام الشعر وشيخ من شيوخ حرب. والله ونعم. كنت اسجل فكري لمحارس اسبوعي، ادور مطلع نادرات المثايل، اسجل فكري لمحارس اسبوعي، ادور مطلع نادرات المثايل، ورقبت مرقاب عسير الطلوعي، مرقاب فكر ما يعرف الهمايل، ابو تخير من ثمار الزروعي، اطيب ثمر وازكى نبات الفسايل، ماني الحي الله كلام قنوعي، اختار للجزر اخيار الجزايل، ماني الحي الله كلام قنوعي، اختار للجزر اخيار الجزايل، نبت الصداقه لو رنده دموعي، نزاهة العشرة نزيهة فعايل، ونحمد الله مكسبي من طلوعي، عشرة نزيهة الذات طيب دلايل، ونحمد الله مكسبي من طلوعي، عشرة نزيهة الذات طيب دلايل، شرور في عشان زاك الطبوعي، اسمه قرين النعم للطيب شايل، محفوظ قدره بين حدب الضلوعي، ومبين أهل الخلق فوق الطوايل، أفخر بخوة حضرته مع ربوعي، وامدح جنابه بين كل القبايل، وريث مجدي والمواقف بتوعي، يزهى تمجيده عريب السلايل، شيخ وشجاع وبالمراجل ولوعي، عادي على شرواه كسب النفايل، لاسم الحميديات يا المدح طوعي، نعم الرجل والساس نعم العوايل، اسم الحميديات يا المدح طوعي، نعم الرجل والساس نعم العوايل، ابن الشيوخ معطرين الدروعي، يا جمجال الهوش فوق الاصايل، من وقفه وصفه بنصر وطلوعي، ومن وقفه وضده مصيره فشايل، حتى الدول من فعلهم في خضوعي، من ضد باشا غيرهم بالحمايل، حتى الدول من فعلهم في خضوعي، من ضد باشا غيرهم بالحمايل، ولو ضدهم هتلر زعيم الشيوعي، يلقى بشجاعتهم مضارب مثايل، يا كاتب الامجاد في كل نوعي، امجادهم برضى الجزيره ابتسمي، تطلع علوم تروعي، مواقف صدق وصحيح وصمايل، اذوادهم مع كل دو تزوعي، تمشي هوا غصب على كل عايل، سوالف بالصدق لها سطوعي، فرسان شجعان اكرام السبايل، مبطي مفاخرها مسوات الشموعي، تروى وتحفظ والقصايد دلايل، اهل السطر ما يعرفون الركوعي، الله الخلاق الدجل والقوايل، من روس حرب مطمنين الجزوعي، من روس حرب مطمنين الجزوعي، الشيوخ تحسب بالشيوخ الاوايل، حرب وفخرها للمفاخر شموعي، تاريخ مجد وحاضر العز طاير، وسلامتكم بسهر محمد. صح حسانك يا ابو عبد الله، صح حسانك، الله عليك، دائما نومس عمل المشكله يشرف الشمس. السلام عليكم، الله خير وجميل. ابو فيصل الحميدي له معروف انه تبرن عليه، شوف ومهما تكلمت ومهما قصدت والله اني ما في حق، حق يستاهل، والله اني ما في حق يستاهل، الله يبيض وجهه. أما المشاركة، الشعر له مبدأ ومعنى وميعاد، حسب المواقف ترجمه في كلامه، وللشعر وقفات وأنا فيه معتاد، ومدح به اللي كاسب للزعام، شروة بن سمي جامع كل الأمجاد، أبو محمد من رجال الشهامة، وشيخ لها بالمجد مجلس ومقعد، الطيب وفعول المراجل مرامة، معروفكم من ساهل والزمن باد، ألا على قبري حط العلامة، نرفع لك البيضة على رؤوس الأشهاد، نرفع لك البيضة على رؤوس الأشهاد، من اليوم هذا لين يوم القيامة، ونعم فيكم يا عريبين الأجداد، قبيلة حرب اللي رفيع المقامة، حرب على العدوان سم للأبطال.
ونعم فيكم يا حريبين الأجداد قبيلة حرب اللي رفع المقامة حرب على العدوان سم للأبدال عدوكم بالكور يبغى سلامة يوم السيوف وزرقة الرمح وزناد كم شيخ قومي طاح وسط الجهامة يوم السيوف وزرقة الرمح وزناد كم شيخ قومي طاح وسط الجهامة بكم الشجاعة وطنخة الراس وعناد فيكم سطر وغير الشجاعة شهامة أفعالكم سطر لأمجاد وأمجاد أعلى وسام الطيب نلتوا وسامة قلته أمدح أسياد وكل ربعي أسياد أمجادنا فوق السحاب وغمامة قلت أمد حسياد وكل ربعي أسياد أمجادنا فوق السحاب وغمامة شمر لهم بالطيب مصدر وميراد وكل المراجل ماسكين نزمامة وارجو السموحة يا عربين أجداد والكم سلامي والتحية أختامة صلاة ربي عد مع الرعاد على شبيع الخلق يوم القيامة. والله ما قلت والله ما وفيت حق الشاعر الكبير خليفة الجهيني مساك الله بالخير. انا اعذروني ريدي ما اقدر اوقف لكن هذه قصيده قديمه بفهد اثريان لها يمكن 3 شهور او يقول حياكم الله يا مراحب وسهلين عند العمود عيد زبن الونيات واسمح لنا يا شيخ انا بس بيتين من شاعر يشفق على بدع الابيات ابيات لخلايف الجهيلي علايين ابيات شعري صختها فيك بالذات سلام يا شيخ على الراس والعين مني لابو فيصل سلام وتحيات سلام يا شيخ على الراس والعين مني لابو فيصل سلام وتحيات هذا فهد شيخ على الشين والزين عز الجمر لو تطول المسافات شيخ ساعة لقصى القبيلة ولدرين شيخ له أفعول وبراهين وثبات شيخ فرق في شيخ تبين قوسين اسهيل يفرق عن نجوم السماوات شيخ فرق والشيوخ نجد معروفين شيخ تعلب هامته والمقامات شيخ نعده من شيوخ مسمي شو شيخ الجموع السبع حلال قالات كم قالت الحلة بهالعسر والليل أنا أشهد إن شيخ ما به مروات تذرت علينا المشيخة يحمر العين شيخة بشوت الفبركة والفلاشات الشيوخ شاخت في صدور الدياوين شيوخ المناسف مع شيوخ القروبات شيوخ ما هي شرواك ما له براهين ما له وما له المشيخة والدعايات الله يستر يا فهد والله يعين لصار ما هي شيخة من سلالات لا هند يا نسل الشيوخ القديمين شيوخ عز من عصور قديمات الله يستر يا فهد والله يعين لصار ما هي شيخة من سلالات لا هند يا نسل الشيوخ القديمين شيوخ عز من عصور قديمات الشيخ شيخ الفعل والناس دارين والشيخ ابو فيصل افعوله جزيلات شيخ الزميل ونفتخر به على الدين شيخ يفك المعضله والشكالات فهد برز وبصمته لا عناوين فهد صليب الشور رمز وشهادات مقدر عند الملوك السلاطين هذا فهد لا هان لا راحت وجات هذا فهد اللي غدا الليل ليلين شيخ الفخر والجاء شيخ المهمات هذا فهد اللي رجح بالميازين هذا فهد مثل الذهب والجنيهات هذا فهد شيخ يهد المجانين هذا فهد فك الأمور الصعيبات هذا فهد شيخ الحكم والقوانين هذا فهد وافي بكل المجالات هذا فهد شيخ المواقيف للحين يعيش ابو فيصل حماها ابو اكفان هذا فهد الله عليه الله عليه هذا فهد
شيخ المواقيف للحين يعيش ابو فيصل حماها ابو اقفال هذا فهد والفين نعم وملايين دمه يجدد سيرته والبطولات هذا فهد شيخ يفك المساجين هذا فهد يعتق رقاب الملايين هذا فهد شيخ يفك المساجين هذا فهد يعتق رقاب الجنايات هذا فهد هذا فهد شيخ الرقال الطويلات هذا فهد نوماس شمر من سنين هذا فهد ترفع لها اليوم رايات عبده وسنجاره والاسلم وفيين تشكرك يا شيخ الوفاء بالنهايات فتفتخر عبده وسنجاره والاسلم وفيين تشكرك يا شيخ الوفا بالنهايات بك تفتخر شمر تعامل مع دين يا شيخ انا الوافي سلام وتحيه نعم بك ومشمر عمرك يا حبيبي تستاهل ومشمر عمرك وبالقبائل كلها وبالقبائل كلها والله ما قلنا شيء من بطل والله هذا الصحيح وين فضفاتك مشمر وين فضفاتك مشمر والله ما نبي منه شيء عمرك على الصحيح انا بس فضفاتك مشمر والله هذه هي اللي مالك والله مشمر شاعرنا حسين الشاعر السلماني وسع للرجاجي سميت بسم الله منجي كريمة سميت بسم الله منجي كريمة رب خلقنا والمعاوش قسمها والشعر اللي عند الرجاجيل قيمة وثق تواريخ الجدود ورسمها وعند الشيوخ اللي فعوله عظيمة ذوقه فريد وفرصة نغتنمها أهل المواقف يتقدم غريمة شيوخ الزمايل اللي قديم علمها من دور مطلق والمسيمة همزيمة تسلسلوا لعبيد شيخ زهمها مواقفه يوم المشاكل ضخيمة أصرح جموع والمشاكل حسمها عساه في برد الجنان ونعيمة آمين آمين يدرس كبير وشمر تحترمها عقب شيوخ طبعها من صميمة أولاد الأزمل تفتخر في كرمها شان الحميد ينبه أول وليمة شيخ حشيم وحشمته من شيمها هذا الحميدي من شيوخ قديمة ونعم. أهل القديم أهل ابتهم من قدمها جده وابوه وجد جده زعيمة ما هي نبيته توها واستلمها اجدادهم يوم السنين الوخيمة يوم النجد تصطلي من وحمها قبل تسيد الرجال ناس النميمة اللي رصيده شيخه مع سهمها عيال العطور قام يكرب بريمة شيخ غزاهم مجموع وردمها تزقم فرسان العطور الصليمة يدوي العيف والغبينة كرمها أهل الوفا وأهل القوم العديمة ساس على ساس قديم عدمها وانت بعدهم يا قوي العزيمة ناس توجبها وناس تخزمها تاقف وادي حزبها وقسيمة يا رغم وجه الجادي فحمها مرموم في كل اسلوب شهيمه والعدل والتقوى من ابرز قيمها فمن حكيم بالبيوت الحكيمه من دون ربعه كم عيل لطمها وقفا معيف ومعلم بالهزيمه طن بالغاه وبالشكيمه شكمها دايم دروبه بالوفا مستقيمه يا من صاك من الرجال وخدمها الله يعزيك صح لسانك يا ابو فهد حسين بن جبل صح لسانك وهذه صيد هالكلام يتكلم وعدي هذه تكلم وعدي لا لا هايل الشاعر هاي الابويلي او الجهيلي او حسين او اللي تكلموا هذا كله من فضل الله من فضل الله ثم من فضل زقام ال عبيد اخوي والدي اللي الله يمهل بيامه علي طار خلي كل شيء والله ما خدته من جيب والخاص اقسم بالله العظيم غنمي بعديد 2000 راس وانه قسم بالله العظيم
منو يشري بعرين ويشري شيء هو اللي يدفع يقول اخر النفاق. ترى عشاكم الليله يا الحميدي بن سمي قبل ما نقومكم ترون على حساب زدام العبيد والدي واخوي ترى هو معذبكم ترى ولا عشا منو هالليله وانا والله ما ادري الا الحكي والله ما ادري الا الحكي ودي عاد باقي الشعرة نعتذر منهم العشاء جاهز حالحين ونعتذر من باقي الشعرة يلا تفضلوا نزلوا بجوتكم تفضلوا خليكم جدا مصورين جدا لحن يقعد تفضلوا Let me go.